بسم الله الرحمن الرحيم. يا قدوس يا سلام يا ذا العزة والسلطان، يا جبار يا متكبر يا ذا العزة والسلطان، يا معيد يا مبيد يا ذا العزة والسلطان، يا مفيد يا مدبر يا ذا العزة والسلطان، يا منيع يا سميع يا ذا العزة والسلطان، يا بعيد يا قريب يا ذا العزة والسلطان، يا هادي يا بادي يا ذا العزة والسلطان، يا حنان يا منان يا ذا العزة والسلطان، يا مقيل يا منيل يا ذا العزة والسلطان، يا وكيل يا كفيل يا ذا العزة والسلطان. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين، صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. يا خير المسؤولين ويا خير المعطين ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع، فإنك ذو الفضل العظيم. استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليهم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم.
اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب اللهم إن استغفاري إياك مع الإصرار لوم وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودك ورحمتك عجز فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك فيا من وعد فوفى وأوعد فعفا اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين يا قدوس يا سلام يا ذا العزة والسلطان يا جبار يا متكبر يا ذا العزة والسلطان يا معيد يا مبيد يا ذا العزة والسلطان يا مفيد يا مدبر يا ذا العزة والسلطان يا منيع يا سميع يا ذا العزة والسلطان يا بعيد يا قريب يا ذا العزة والسلطان يا هادي يا بادي يا ذا العزة والسلطان يا حنان يا منان يا ذا العزة والسلطان يا مقيل يا منيل يا ذا العزة والسلطان يا وكيل يا كفيل يا ذا العزة والسلطان رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا يا خير المسؤولين ويا خير المعطين ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع فإنك ذو الفضل العظيم استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليهم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا
فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته، وذلك هو الفوز العظيم. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل، وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي، وترزق من تشاء بغير حساب. اللهم إن استغفاري إياك مع الإصرار لوم وتزكي الاستغفار مع معرفتي، بسعة جودك ورحمتك عجزها فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني، وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك، فيا من وعد فوفى وأوعد فعفا. اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين.